أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. بارك اللهم زدت. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس
في صدور الناس من الجنة والناس. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.